السلام عليكم. بسولف لكم اليوم عن قصة تعتبر من أغرب قصص الانتقام البشرية، لدرجة أن نقابة المحامين في الأردن إلى اليوم يتداولون هالقصة لغرابة طريقة الانتقام من قبل البشر. ما عندهم رحمة. إذا الإنسان خلاص فكر بالانتقام يصير انتقامه يعني حشاكم حيواني. اسمع السالفة. في أول التسعينات طفل عمره 8 سنوات قعد الصبح ولبسته أمه لبس المدرسة وخلته يفطر ويعين من الله خير وتوكل على الله، راح مشي للمدرسة في منطقة اسمها وادي السير في الأردن. الولد وصل المدرسة وهو ينزف دم. على طول شافته منه مديرة المدرسة. قامت مديرة المدرسة وخذته على طول للمستشفى. الدم مو عارفة ينزل من وين، لكن بين ان بنطرونه كله دم. لا يروح بالكم بعيد، الموضوع لا يمكن انك تتخيله. دخلوه على طول غرفة العمليات يبي يشوفون الدم من وين. ولا هالطفل هذا الصغير في احد اعتدى عليه وقطع عضوه التناسلي. والله انا ادري راح تنصدموا معي. منو هذا الشخص اللي يقوم في هالفعل هذا الغريب واللي ما له اي مبرر اصلا؟ تقطع عضو ذكري حق طفل عمره 8 سنوات. ليش؟ ما كان في اي اعتداء جنسي عليه الا هالفعل هذا. واحد بآلة حادة قاطع منه جزء واجروا له عملية جراحية، والحمد لله ان استطاعوا ان يوقفون النزيف. لكن الشيء المحير ان في جزء من هالطفل مفقود. منو هالشخص؟ والطفل كان في حالة إعياء، مو عارفين انه يستجوبونه او يسألونه منو اللي سوى فيك هالشيء. مالكم بالطويلة، مديرة المدرسة طلعت ملف الطالب وقدرت تحصل على بيانات والده واتصلت عليه وحضر للمستشفى. الرجال مصدوم. شلون؟ انا متأكد لما طلعت من البيت ولدي ما في شيء، وامه لبسته ملابسه وافطر معانا، وانا مشيت وهو مشى وراي راح المدرسه كالعاده، يروح المدرسه مشي. ما حد اعتدى عليه. منو اللي اعتدى عليه وليش سوى كذي؟ ناطرين الولد يصحى. راح الرجال ونادى زوجته. الام قعدت تبكي وخذوها ودوها عند ولدها علشان يطمئنون عليه. الطبيب الجراح قال لهم الحين الولد يعني حالته جدا خطرة، الولد مقطوع منه جزء، يعني حتى لو ان نبي نساعده يعني راح يصير طول عمره خلاص الولد. يعني احنا وقفنا النزيف وسووا له مجرى تكرمون للبول، يعني مجرى ثاني، لان الوضع كان شيء غريب بيني وبينكم. المهم الاب والام قعدوا يبكون عند غرفة الجراحة، وبعد ما طلعوا الولد ودخلوه للجناح حضروا رجال الامن للتحقيق في هالقصة هذه. اول ما صح الولد بعد يومين اسألوه انت مو كنت رايح للمدرسة وطالع من البيت؟ قال اي نعم. قالوا زين، منو اللي سوى فيك هالشي هذا؟ يلتفت الولد يطالع امه. قالوا له تكلم عادي لا تخاف وكذا. يقولون حق امه قولي له، يعني اول ولد شكله خايف ويطالع امه وخايف من الشرطة وكذا الظاهر، فيقولون حق الام طمني احنا شرطة واحنا يعني نساعده وكذي، فقولي له خليه يتكلم. الام ساكتة. يسألون الولد مرة ثانية. الابو تدخل. يا يبا من اللي سوى فيك كذا؟ منو اللي اعتدى عليك؟ يطالع امه الولد. قالوا له ايش فيك تكلم؟ قال اللي سوى فيني هالشي هذا امي. انصدموا. الولد اخاف مو فاهم السؤال. منو اللي قطع منك العضو الذكري؟
منو تكلم؟ قال أمي. يلتفتون حق الأم، أنت اللي سويت كذا؟ الأم انهارت، انصدموا. معقولة أنت اللي سويتي في ولدك كذا؟ هذا ولدك ولا ولد زوجك ولا شنو القصة متبنينه؟ كانت تقول لا ولدي. كلموا الأبو، قال لي نعم هذا ولدنا وهذه أمه وهذا أنا أبوه. يعني لا هي مربيته مثلا متبنينه ولا شيء. معقولة؟ ما أعتقد أنه هي يعني. مسك زوجته قدام الشرطة، تكلمي قالت إيه نعم أنا اللي سويت. طبعا ما أقدر أوصف لكم ظهور رجال الأمن والزوج شلون، ليش أخذوها على طول التحقيق. تعالي أنت الظاهر مجنونة، لأن الفعلة هذه ما يسويها واحد عاقل أبدا. مالكم بالطويلة بالتحقيق مع الزوجة. شنو القصة؟ قالت الموضوع ما فيه أن الليلة اللي تسبق الحادثة هذه زوجي فاتحني موضوع. شنو الموضوع؟ فاتحني في موضوع انه يبي يتزوج علي. اوكي، وانا زعلت وصارت بيننا يعني كلام ومشاهدة، وهو قال لي ترى خلاص انا ما بذني ماي، راح اتزوج بموافقتك ولا غصبا عليك. فانا ما نمت الليل كله وانا مقهورة وقاعد افكر بطريقة اني اقهره، يعني مثل ما قهرني. فالصبح قعدت وسويت لهم الافطار ولبست ولدي ملابس المدرسة. زوجي راح للعمل، ولدي طلع من البيت راح للمدرسة. تمام. طريق من البيت للمدرسة نفس القرية كذي، يعني القريبة من المدرسة هذه. فعلى طول طلعت في بالي فكرة اني اقهر زوجي. شلون؟ قالت على طول جت في بالي اني اخذ موس اللي هي شفرة الحلاقة. على طول ركضت ورا الولد، كان في طريقة رايح للمدرسة، نزلت بنطلونه، على طول قطعت الجزء من عضوه الذكري وتركته وخليته يروح المدرسة. يا جماعة تخيلوا أم تسوي بولدها هالشيء. قالوا لها زين ليش؟ أرجوك بس جاوبي بصراحة، ليش سويت بولدك كذا يعني؟ قالت عشان أقهر زوجي. قالوا معقولة تقهرين زوجك تأذين ولدك؟ قالت نعم، لأن زوجي يحب ولدي حيل، لذلك كانت هذه أنسب طريقة أني أنتقم منه. الله أكبر. فعلا إذا الإنسان وصل مرحلة للحقد والانتقام خلاص يضرب فيوزاته، يصير فعلا حيواني. الله يكفينا شر الناس اللي تفكر بهالطريقة هذه. مالكم بالطويلة. القضية الولد هذه صارت عليها ضجة في الأردن، لدرجة أنه سمع فيها الملك حسين الله يرحمه، وعلى طول سفر على حسابه وداه إلى لندن وأجروا له عمليات جراحية، لأن كانت أعصابه الولد مسكين يعني فعلا اندمر مستقبله، وتعالج الحمد لله. والأم تم حبسها وحكموا عليها السجن لمدة 7 سنوات. الحين طبعا طلعت، الحين يمكن تسمع الفيديو. لكن بصدمكم شنو بعد يا أبو طلال؟ بصدمكم أن أصلا هذه مو قصة الليلة. قصة الليلة هذه حصلت في 2014 يوم من الأيام، وكذلك في الأردن. يوم من الأيام اشتكوا أحد الجيران على جارهم، كل يوم الثاني يسمعون صراخ وضحك وقلة أدب وأغاني وشيء مزعج على غير العادة. هم يعرفون أن هذا جارهم إنسان محترم ويقدر الجار، لكن ما أدري شلون انقلبت حالته. يوم وليلة قاموا يسمعون هالأغاني وطقطقة وصوت ضحك وشيء يعني قلة أدب.
اول يوم الجيران سكتوا، ثاني يوم، اول اسبوع، ثاني اسبوع، ثالث اسبوع، قام هذا صاحب البيت الجار ويدور على جاره، يبي يقول له يا عمي يرحم امك خلاص تراك ازعجتنا وانت الظاهر ما تستحي وما تنعطى وجه. يدور على جاره، يسأل يا جماعة من شاف فلان ومن شاف فلان، قالوا أبد ما شفناه. يدوره مني منك، يطلع رغمه، يطلع أحد من جماعته، أبدا ما حد شايفه. يقول الظاهر هذا كله قاعد في البيت. يتنطر عند الباب أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، أبدا ما يطلع من الباب. لكن لاحظ شيء غريب، لا صار الليل يتجمعون مرة مع 2 شباب وزوجة صاحب البيت ورايحين رادين، قالوا الظاهر هذول معارفهم ولا شيء الظاهر، وبعد ما يدخلون تبدأ عاد الحفلة والصراخ والضحك والمسخرة. عرف ان هذول ما هم مضبوطين. يوم يومين يستحمل، يحاول يطمطم الموضوع، مو قادر. قام وبلغ الشرطة، قال يا عمي فكوني من جاري، لا أدخل عليهم على يوم وأسوي لي سالفة، فكوني منه لأن هذا قليل الأدب ما يستحي. الشرطة راحوا توجهوا البيت، طقوا الباب، طلعت لهم المرة زوجة صاحب البيت. وين زوجك؟ قالت والله مسافر. متى مسافر؟ كذا، والله من زمان، صار له الحين أكثر من 3 أشهر. زين، ومنو اللي قاعد يجتمع عندكم في البيت وازعاج وطقطقة والجيران يشتكون وكذا؟ قالوا لا الكلام هذا مو صحيح وكذا، ومن الحكي هذا. الشرطة قالوا لهم بس نبي رجاء مرة ثانية ما نبي نسمع صوت، لأن الجيران بدأوا يشتكون وكذا، ولازم تحترموا الجار ولا بالرجال بيقدم فيكم شكوى. قالوا زين يصير خير. مشوا الشرطة، الجار ما ارتاح. ثاني يوم رجعوا أغاني ومسخرة وكذا. قام واتصل على واحد من عيال عم صاحب البيت، قال له يا ابن الحلال ترى ولد عمك هذا قصته كذا كذا وما يستحي، وانتم ناس ونعم ومعروفين، يعني رجاء كلم الولد، يعني انقلبت حالته يوم وليلة، قبل محترم ونعرفه ونعمل جار، ما أدري شنو قصته، يعني ما أدري شنو صار معاه تغير. قام نسمع الأغاني ونعرف الرجال يعني محافظ ومحترم وكذا. قال له ابشر حاضر. واليوم الثاني ويجي ولد عم صاحب البيت، ولا فعلا يسمع هالأغاني وهالمسخرة وكذا، يطق الباب. راح حق جار اللي اتصل عليه، قال له ما يفتحون الباب. قال ايه ما يسمعونك من الأغاني، أنا بروح وياك. ويروح معاه ويطقون الباب لين جت صاحبة البيت زوجة الجار وتفتح الباب، ولا هذا ولد عم زوجها. السلام عليكم، أهلين، عليكم السلام، كيف الحال؟ وين فلان؟ قالت والله فلان مسافر. قال شلون مسافر؟ قالت ايه مسافر وكذا. وين مسافر؟ والله مسافر رايح لأحد دول الخليجية يشتغل وكذا. لا مو صحيح الكلام هذا، كان بلغنا يعني احنا 24 ساعة معه، فجأة اختفى. وينه؟ تكلمي كذا شوي ويلاحظ انه في شباب داخل، ودخل ولد عمه، انت منو وانت منو؟ المهم وتصير كفرة وطق لا طق، هذول منو وكذا، ويمسك زوجة ولد عمه ويخنقها. تكلمي هذول منو؟ المهم اعترفت بالقصة، قالت والله هذول انا اعرفهم واحنا نقعد نسهر وكذا. اهلين. بلغوا العمليات ويحضرون على مشاجرة. قال يبا هذول داشين بيت ولد عمي، وهذه زوجته خاينة، وهذا كذا، ولد عمي مختفي الحين صار له تقريبا حول 3 أشهر ما شفناه، وكل ما سألناها سافر وما سافر، وهو لا سافر ولا شيء. ولد عمي وين؟ تكلمي مني ومنك. اضغطوا عليها الشرطة وتعترف بالمصيبة. والله ما اعتقد ان احد فيكم يتخيل اللي حصل. قالت يبا انا وجارتي
البنت اللي كلها تحضر مع الاثنين شباب هذه جارتها. قالت أنا وجارتي علاقتنا قوية مع بعض، فشوي شوي أنا فاتحتها موضوع. شنو الموضوع؟ قالت يبا أنا أعرف لي شاب ومن وراء زوجي، وأنا خايفة من زوجي إنه يكتشف علاقتي معه. فكلمت جارتي بالموضوع واستدرجتها معاي وعرفتها على شخص ثاني، فصرنا إحنا الجارات الاثنين ونعرف شباب اثنين من وراء أزواجنا. فحسينا إن أزواجنا ممكن إن يكتشفون هالقصة وممكن تحصل مصيبة يعني. فاتفقنا إني أساعدها وتساعدني. حلو، تساعدينها على شنو وتساعدك على شنو؟ قالت أنا أقول لك السالفة. اتفقنا إنها تساعدني إن نتخلص من زوجي وأنا أساعدها نتخلص من زوجها. حلو، كملي. وطلبنا المساعدة من أحد الشباب اللي نعرفهم، فواحد فيهم وفر لنا مسدس. وبالفعل اتفقت أنا وجارتي إن بالبداية نقتل زوجي. ودخلت عندي في البيت وأنا خبيتها في غرفة النوم، وانتظرت زوجي يرجع من الدوام يكون تعبان. فأنا استقبلته يعني بوجه بشوش وهالكشخة وهالبيت النظيف والأكل الحلو، خليته يعيش بجنة لأنه آخر يوم بحياته. يا سلام، حلو. وبعدين سويتي؟ قالت بعد ما تعشى وجاء يبي ينام، أطلعت عليه جارتي اللي كانت متخبية في غرفة النوم وغطت وجهه في الوسادة، وأنا على طول طلعت المسدس وأطلقت عليه النار. حلو. وبعدين قالت اتصلنا على الشباب الاثنين وحضروا، فقاموا وساعدونا في الموضوع. شلون ساعدوكم؟ قالت على طول أخذوا زوجي وقطعوه، وكل واحد فيهم خذ جزء من جسمه علشان يرميه في حاويات الزبالة إلا الرأس. الرأس أنا ما حبيت إن أحد يرميه، علشان إذا تم التعرف على وجود جثة إنه ما يتعرفون على من صاحبها. فأخذت الرأس وحطيته في طنجرة وقمت وطبخته لين بدأ خلاص حتى ملامحه بدأت تختفي. وغطيت الطنجرة هذه في قطعة قماش وبلاستيك وحطيتها في أحد المخازن اللي عندي في المطبخ. وهني فضل الجو لي والجارتي مع الشباب الاثنين، وكل يوم يجون يسهرون عندنا. قالوا تمام. ألقوا القبض على الجارة والشباب الاثنين. امسكوا الجارة، اعترفي. قالت أنا بعترف لكم كل شيء. قالت أول شيء طلبت جارتي إني أنا ساعدها إن نقتل زوجها، ومثل ما قالت لكم السالفة بالكامل. لكن جاء الدور إنها هي تساعدني إن أقتل زوجي. لكن لما شفنا إن الجو يعني فضى لنا وقمنا نسهر عندها وما في أحد يكلمنا، وزوجي كان مأمن لما أروح عند جارتي فما يحس إني رايح مكان. كل ما سألني أنا قلت رايح عند جارتي فلانة، هم يعرفهم يعني. فحسيت إن زوجي يعني ما قام يراقبني، وشفت إن قتله ما له أي داعي. لذلك خلاص قمنا نستمر في السهرة عندها وكذا. استمرت العملية 3 أشهر وإحنا نسهر عندها. كان يسألونها سؤال، قالوا لها راس الجثة وين؟ قال موجود في أحد الخزانات اللي موجودة في المطبخ، لكن ما عندنا أي مشكلة يعني، خلاص تعودنا على وجود الراس. طبعا القلب خلاص مات. مالكم بالطويلة. الشباب كذلك اعترفوا، واحنا تحت الضغط
وان احنا مجرد ساعدناهم، واحنا اصلا ما قتلنا احد وهم اللي قتلوا، واحنا كان دورنا فقط ان نساعدهم في اخفاء الجثة. يعني قطعناها وشرحناها ووزعنا الجثة على يعني الحاويات الزبالة، وتعرفون البلدية تشيل هالزبالة وتقطها في المحرقة أو مكان يعني يختفي، ما حد عثر على أي قطعة من جثة الرجل إلا الرأس. إلى الآن موجود في المطبخ. بالفعل راحوا رجال الأمن وعثروا على رأس المقتول الجار، وتم إحالتهم جميعهم إلى المحاكمة. تم الحكم بالإعدام على الجارتين، حسبي الله عليهم، وسجن الشابين اللي عاونوهم في هالجريمة هذه. والله يكفينا ويكفيكم شر قسوة القلب. هذا نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.